سديت عليه الباب وقال لي انا ما سديت عليا غنطلع من الفوق. قلت له لا بلا ما نسد، طلع من الفوق ما والو، نحل لك الباب دور وجي. سي ما والو، تا قالوا لي في الفطور دروك انا يلاه حطيت الفطور وكان نتسنى فيه دروك يدخل دروك يدخل دروك يدخل. تا جاتني المرا قالت لي الله يصبرك نعيمه، راه ديال راه 108 كلهم كيقولوا بان ولدك راه طاح في البحر. دروك مشينا كاملين، تبعتني ايام تاع عباد الله راه ديال 9 بس كاملين مشاو معايا، جيراني كاملين مشاو معايا للبحر. السلطات تعاون معنا، هذا هو المضمون فيهم. يعني الا مات الله يرحمه، حنا ما غادي نردوش، ولكن بغيناهم يتعاونوا معنا الوقاية المدنية باش يهبطوا معنا للبحر ويقلبوا معنا عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طاقم جريدة آسفي الآن تلقى خبر جد مؤسف من منطقة حي كوكي، عائلة مكلومة جاهم خبر ديال الغرق ديال الابن ديالهم اللي هو عبد الخالق الضويوي، السن ديالو 20 سنة. المشكل هو أن هاد الناس هادو ما متأكدينش واش هو بالضبط اللي غرق ولا شي شخص آخر، ولكن كيقولوا أنه مادام ما جاش لوقت الإفطار غيكون هو. نخلوكم مع هاد الأحداث هادو ومع الوالدة ديالو. اليوم فاق مع الصباح، دوشت ليه وغسلت ليه وقلت ليه فين غادي وليدي؟ قال لي انا ندور الوالدة هنا وغادي نجي نخرج دابا ونجي. هو ديما كيخرج، من ديما يخرج يجي. وتا اليوم ما مشى، دروك نتسناتو في الفطور، دروك يدخل دروك يدخل دروك يدخل. خرج مع شي 13، انا دوشت ليه مع جيت شي حداش ونص، هو خرج مع 12. ما وكلتو الدواء، داك الدواء كتقل ليه اليدين ديالو. ديال اش الدواء؟ الدواء ديال الراس. انا مرض شي 20 يوم دابا باش مرض ليا. مالك كيمشي للبحر؟ كيمشي ديما هو. مني مرض قلت ليه انا ما تمشيش للبحر، قال لي الوالد انا وشحال من خطره كيمشي للبحر، كيمشي ويجي، مرة يجي مرمد حوايج عامرهم بالماء ونحيدهم ليه. وقلت ليه ما تمشيش، قال لي انا ماشي الا ما سديت عليه الباب، قال لي انا ما سديت عليا غنطلع من الفوق. قلت له لا بلا ما نسد، طلع من الفوق ما والو، نحل لك الباب دور وجي، دور كيما والو في الدور وجي. قال لي واخا صافي انا غندور ونجي. هادشي اليوم؟ اليوم انا مشى ما في راسي ما والو، تا قالوا لي في الفطور دروك انا يلاه حطيت الفطور وكان نتسنى فيه دروك يدخل دروك يدخل دروك يدخل. تا جاتني المرا قالت لي الله يصبرك نعيمه، راه ديال راه 108 كلهم كيقولوا بان ولدك راه طاح في البحر. لا اله الا الله. مشيتو لتما؟ مشينا دروك، مشينا كاملين، تبعتني ايام تاع عباد الله راه ديال 9 بس كاملين مشاو معايا، جيراني كاملين مشاو معايا للبحر، راه قلبوا كاع الدنيا قلبوها، ما باقي ما خارج ما والو. احنا ما معنا لا سلطات لا والو، واحد ما مشى معنا. حنا مشينا للسلطات دروك عاد عيطوا عليا قيدوا داروا لي محضر. خال ديال عبد الخالق الدواوي، حنا دوكا ما عرفناش واش ميت ولا حي. هو كيقول لك كاين الغريق، يعني الشبه ديال المواصفات اللي ديالو، التيشيرت ديالو داكشي اللي عطونا الناس الخبر ديالو، اللي عطونا بانه السيد اللي غارق. وحنا بغينا غير بغينا ان شاء الله، بغينا السلطات تعاون معنا، هذا هو المضمون فيهم. يعني الا مات الله يرحمه، حنا ما غادي نردوش، ولكن بغيناهم يتعاونوا معنا الوقاية المدنية باش يهبطوا معنا للبحر ويقلبوا معنا عليه. باقي ما هبطوش، ما شافوش؟ باقي ما شافوش، قالوا كانوا تما، هي حنا غير سمعنا كانوا، يعني حنا ما شفناش بعينينا. حنا من جاتنا الخبار هبطنا حتى لسيد الغزيه، هبطنا لنا واحد سيد الغزيه تما فين غرق. هذا هو الشيء، حنا بغيناهم يتعاونوا معنا باش نمشوا، حنا ضعنا فيه، حنا كاملين كالعائله ديالو كاملة رحنا. الحمد لله على ما عطى الله، هو عطاه الله وداه الله، ما عندنا ما نقولوا، انما خصنا نقلبوا عليه، يقلبوا معنا عليه. دابا النداء ديالكم؟ النداء ديالنا كامل للسلطات تعاون معنا باش نقلبوا عليه، باش نجيبوا الوقاية المدنية والسلطات تعاون معنا. هادشي ما بغينا، ما بغينا حتى شي حاجة، فهمتي؟ اما لقيناه باش انت هو الا جيبو تشوفو بعينيك باش تبرد الخاطر ديالك، انه هو غريق ما غاديش هو راه مع الوحدة، ما غيروحوش للبحر دروك. نتوما ما عرفتش سقتوا الخبر؟ حنا ما سنقلبوا غير حتى الفطور، اللي سقنا الخبار، اللي جاو قالوا لنا راه كاين وكاين، والسلطة في العلم ديالهم بانه السيد غرق، ولكن ما عرفوش، حتى هما ما عارفين، حتى هما ما عارفينش بانه شكون. ها كيقولوا السيد راه غارق، ما عارفين شكون. هادشي علاش قال لك ال pompiers راه مشاو دوك الوقاية المدنية قلبوا وما لقاوش. حنا دوكا كنتمناو من الله ومن السلطة ومن الوقاية يتعاونوا معنا ويقلبوا معنا، واجرهم الله سبحانه وتعالى لينا وليهم. حنا هادشي اللي الام ديالو حتى كتشوفي فيها الحالة ديالها كيفاش راه من جهتها راه مصدومة، نتوما كتشوفوا على عينيكم. ونتمنى لهم الله الخير. هادشي علاش وكنشكركم حتى نتوما اللي جيتوا عندنا لهنا، صادفتونا في المحل ديالنا في المنزل ديالنا، نشكركم بزاف. هادشي علاش والحمد لله هادشي اللي بغينا يقلبوا معنا يكون على الخير. ماشي المحل ديالنا، الدار. فهمتي؟ هذا الدار ديال الام ديالنا، الدار ديالنا ما راه كاينه ديور سي عباس. حنا هذه المنزل ديال الجدة ديال العائلة، ونتمناو من الله يبان شي اخبار عليه زينة. حنا دوكا باقيين ما عارفينش، كنتمناو من الله تبان عليه اخبار زينة. حنا ما بغيناش يقدر ما يكونش هو، يقدر شي ما عرفناش كاين. حنا المواصفات كيعطونا بانه كاين، كدير لنا بانه كاين هو، ولكن شكون اللي عطاكم المواصفات؟ الناس الدراري اللي شافوهم قال لك اودي كاين شي وحدين قال لك كاين كيديروا داكشي ديال السور تما في جهة سيد الغزيه، قال لك شافوه اربعة الناس، قال لك شافوه تغرق تبعوه بغا يجبدوه ما قدروش، البحر طالع. هو راه في واحد البلاصة اللي خطيرة، ماشي غير محروسه اصلا، غير محروسه، وبلاصه سيدي كتعرف هذيك هاد المنطقة ديال سيد الغزيه صعيبة. ونتمنوا من الله تبين شي اخبار زينة. هادشي اللي كاين. هو راه مريض، هو مريض مسكين، ماشي نقول هذيك الدواء اللي كياكل، هذيك الدواء اللي كياكل هو اللي طيح ليه. وما هو كون كان زعما في صحة مزيانه راه كيعوم، هو ماشي شي واحد ما كيعرفش يعوم ولا. ونتمنوا الله وكنشكروه مزيان، نشكركم اللي جيتوا عندنا وصادفتونا، وبين ان شاء الله تكون واحد الودن صاغيه اللي تسمعنا ويتعاونوا معنا، فهمتي، باش غدا ان شاء الله يقلبوا معنا عليه. وهذا الشيء اللي بغينا نتمناو، والله يرحم لهم الوالدين كاملين. شكرا. باش يوصلكم جديد ديال آسفي الآن، تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي.